السلام عليكم اخوان، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم في محل ميتشوب مدينه طنجه، سوق القرب بمكاده، شارع فاطمه الزهراء، مدخل 8. وكاين شي شنابر هنايا اللهم بارك نتولعوا مع بعضنا ديال الفيشير. انا ملوينه شي حاجه اللهم بارك غزلان، والثمن جد مناسب. اللي بغى شي حاجه مرحبا. كاين شي حاجه ديال شنابر عاود ديال البيروج هوريكيل، وكاين تكوره واجدين. كاين الاخوان هنايا معنا عاود الزبره، كلشي واجد. كاين اللهم بارك نتوات 2021 موزايك. كاين واحد الكار واجد تبارك الله اللهم بارك ديال الكنار هايج تزاوج. وكاين هنا واحد كوبله ديال الكنار حضانه انت لاكاط نوار مع التكار مالينوا. وبالنسبه للمحل الاخوان هو هذا، جميع منتوجات ديال الطيور توجد عندنا. كاين حتى الالعاب ديال ببغاوات وطيور غالوبسيت، مولينا، كاكاريكي، فيشير. كاين شي ميلونج، عندي شي حاجه واعره هنا كنعدل راسي انا الاخوان. الزريعه بيضاء، الزريعه كحله، شرش دوماري، الزوان، الكاردي، البجنه، الزريعه للكيف، النيجر، كيكي ديال بيتنوين مزيونه معروفه، زريعه الشكر غنيه عن التعريف، فيها جميع الاعشاب تبارك الله. كل شيء هنا مخلط. هذه ديال الكالوبسيت والفيشير، والمهم الطيور كتعرفوا شكون اللي كياكل هادو بالضبط الاخوان. والثمن جد مناسب، 18 درهم كيلو. هذه التخليطه كنعملها حتى انا كنوكل بها الطيور ديالي الاخوان. كاين افانتيه موجوده اللهم بارك. هادو المنتوجات ديال القطوط هنا. واللي بغى شي حاجه يزورنا في محل بلي مكاده، مدخل 8، شارع فاطمه الزهراء، سوق القرب بلي مكاده. هذا هو المحل الاخوان. وما تنساوش تدعمونا وتشتركوا معنا في القناه وضغطوا على الجرس. كاين شي الفراخ ديال الفيشر هنايا، اسمع الفيشر سمحونا الاخوان، بالي مع واحد السيد. كاين الفراخ ديال سبانجل والتكساس الاخوان هنايا. انا اللهم بارك نقربوا لكم تشوفوا. هادو سبانجل وكاين التكساس، الثمن جد مناسب، 100 درهم الحبه. وهنايا عاود الشنابر ديال البيوج نورمال.